هو باك حمق، هو باك، هو باك جواد. ألا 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 كدير كاكابوالا. زيبو زيبو الكوسة راه على خزيت راه عواله. واش الجمعة؟ انس، زكريا، شومة وبدري، بنتي راها صايمه. صايمة؟ واش راح؟ شوف شوف صح ناني. انا ما عمري صمت شي نهار في رمضان. انا اصلا انا ديما كنصوم ملي كنفيق حتى ل 12، وكنصوم من العصر حتى المغرب، وكنخيطهم. خيطون وما سروال. مزيانه ولات تدرب الصيام مزيان، خفه ولف. بوسيدي علاش رمضان سميتو رمضان؟ هذا سؤال زوين وليداتي، غادي نجاوبكم عليه. في اللغة العربية كلمة الرماد كتعني الصهد القاصح بزاف، وفي شبه الجزيرة العربية شحال هادي كان الصح تيكون قاصح، وداكشي علاش سموا داك الشهر برمضان نسبه لكلمة الرماد. يعني رمضان هي سخنان. لا، هي صهدان. ايوا مزيان ملي فهمتوا، هذا هو المهم، سدوا اللي بغيتو. شكرا بسيدي. شكرا بسيدي. يلا طاح لي الصوت. طاح لك الصوت؟ ايوا. فين طاح لك؟ طاح لي في شوني. بس يا جمعة، بس يا جمعة. انس، زكريا، شومة وبدري، يا بنتي راها صايمه. عاود. صافي نبقى نعاود. عاود. شكرا بسيدي. طاح طاح. غدرتي.